السلام عليكم متتبعين ديالي، مرحبا بكم معايا، مرحبا بكم معايا في قناتي، قناة السيدة فايزه. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله اللي غادي نحضروا فيه chocolat chaud. هذا ال chocolat chaud اللي غادي نحضروه بواحد الطريقة جد مبسطة في متناول الجميع، وغادي نعطيكم واحد الطريقة باش تحتفظوا على المكونات ديال ال chocolat chaud يعني لاطول مده ممكنه، الوقت اللي بغينا. هذا الشراب الساخن اللذيذ كنحضروه في دقيقة واحدة. بقاو معايا وتابعوا معايا الفيديو الى الاخر. وكنرحب ايضا بالناس اللي التحقوا بالقناه، الناس اللي كيشوفوا القناة لاول مرة، وكنقول لهم اشتركوا في القناة وخليوا لي like وخليوا لي تعليق زوين. وكنشكر الناس كلهم اللي كيخليوا لي تعاليق، وكنقول لهم دائما دعواتي لكم بالمثل اخواتي. دابا ندوزو لطريقه التحضير مع المكونات. ومن قبل كنذكركم انكم تبارطاجيو هاد la vidéo مع العائلة والاصدقاء ديالكم باش تعمل فائدة للجميع، وايضا باش القناة ديالنا تزيد تعرف اكثر. هذا فضل منكم وليس بامر. كنتمنى ان la vidéo يعجبكم، وبقاو معايا وتابعوا معايا الفيديو الى الاخر، وفرجه ممتعة. كناخذوا واحد الاناء، هي هاد ال bol هذا، وكنديروا فيه 100 غرام ديال حليب بودره، الحليب نيدو اللي كنخدم به انايا، اولا يمكننا ناخذوا واحد ال sachet، ديك ال sachet الصغيرة. المهم انا كنعطيكم العبار مضبوط، وانتم يمكن لكم تضاعفوا الكمية. عندي جوج ديال المعالق ديال سكر سنيده يكونوا مملوئين جيدا، يعني معلقه كبيرة ديال الطعام كيفاش كتشوفوا، معلقه كبيرة اللي كتهز مزيان. والسكر كيبقى اختياري، يمكننا نزيدو يمكننا نقصو. وجوج معالق ديال بودره الكاكاو، الكاكاو الجيد طبعا باش يجينا الشراب ديالنا لذيذ. وجوج معلقات ايضا نفس المعلقة اللي عبرنا بها السكر يكونوا مملوئين جيدا. طبعا انا كنقول لكم كنعطيكم العبار ويمكن لكم تضاعفوا الكمية، لان كنوجدوا هذا الخليط ويبقى معنا اطول مده ممكنة. عندي هنايا من 3 حتى 4 ديال المعالق ديال PIP chocolat، يعني الشوكولا هو من النوع الجيد، اي الشوكولا المر. يمكننا كناخذوا الطابليت ديال الشوكولا وكنقطعوه طريفات، المهم يكون عندنا الشوكولا من النوع الجيد، او نقولوا الشوكولا حقيقية. كنديروا من 3 حتى 4، كنديروا من 3 حتى 4 باش كيجينا الشراب ديالنا زوين مزيان وكيجي مشكلط على حقه وطريقه. صافي. وكندير معلقه ديال المايزينا، عندي معلقه واحدة ديال المايزينا باش كيتعقد ليا هاد ال chocolat chaud ديالي. صافي. وكنخلط هاد المكونات. ملي كنحطوا هاد المكونات كلهم، هادو هما المكونات اللي عندنا، ما كنضيفوا حتى شي حاجة، كنديروهم هكا في اناء وكنخلطوهم مزيان. هانتوما كتشوفوا حتى كيتخلط كلشي مع بعضياتو، يعني كنضاعفوا الكمية على شحال ما بغينا، لان هاد الخليط هذا كنديروه كنحطوه في الكوزينة ديالنا وقت ما بغينا ناخذوا واحد ال chocolat chaud كناخذوه، لان هاد الشراب هذا راه زوين حتى في وقت البرد، كيجي لذيذ وكيسخن. كناخذوا واحد القنينه ديال الزاج، صافي، وكنضيفوا فيه هذاك الخليط ديالنا وكنخليوه عندنا في المطبخ الوقت اللي بغينا كنجبدو. صافي. كنسدو واحد القنينه اللي هي محكمة الاغلاق، كنسدوها وقت ما بغينا كنجبدو. انا هنا غادي ندير 3 ديال الكيسان. من قبل ملي كنبغيو نوجدوا ال chocolat chaud ديالنا كناخذوا الماء كنعبروا بالكاس، يعني الكاس اللي غادي نحطو فيه اللي غادي نشربوا فيه. درت هنا 3 ديال الكيسان ديال الماء، غادي ندير فيهم 6 ديال المعالق ديال 6 ديال المعالق كبار، يعني لكل كاس جوج ديال المعلقات من هذا الخليط اللي حضرت. كل كاس كنديروا فيه جوج ديال المعلقات، معلقه نفس المعلقة اللي عبرنا بها كتكون مملوءة جيدا، اي معلقه كبيرة مع معلقه طعام. كنديروا جوج لكل كاس. هنا درت 3 ديال الكيسان ديال الماء، درت فيهم 6 ديال المعالق، وكنحرك مزيان. نحركو قبل ما نحطوه على النار، كنحركوه مزيان حتى ما يبقاوش لينا فيه كتل. بالنسبة للمايزينا كتبغي تحرك في المايزينا والبودره الكاكاو كيبغيو يتحركوا في الماء بارد، هذا علاش كنحركو مزيان ما تبقاش لنا شي كتل حتى كنتاكدوا ان عندنا الخليط ديالنا كله متجانس مع بعضياته. كنحطوه على النار وكنبقاو نحركو باش ما تلصقش لينا الشوكولا في القعر. بحال كما كتشوفوا كنحركو حتى كتطلع فيه الغليه، هكا كنحركو مزيان حتى كتطلع فيه الغليه. هو كيجي بهذا العبار كيجي تماما، الا كان الواحد جا عاقد شوية، يعني كيبغي خفيف كيخفف بالحليب، يعني حليب عادي اللي كنشربو. هانتوما كتشوفوا من بعد ما حضرنا الكؤوس ديالنا، غادي نصبوا هذا الخليط او هذا الشراب الساخن اللذيذ اي chocolat chaud. وكنشكركم بزاف على المتابعة وبصحتكم الفراجه، وكنتمنى ان تحضروه في المنازل ديالكم وتخليوا لي الراي ديالكم في التعاليق. ومرة واحدة اخرى كنشكركم على المتابعة، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. وما تنساوش انكم تبارطاجيو هذا la vidéo للعائلة والاصدقاء ديالكم، وشكرا بزاف والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.